السلام عليكم. مرحبا بكم في حلقة جديدة ديال ديجيتال ارت ليفل. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نحاولوا نشوفوا شي شوية ديال الفريم بافر. هذاك الموتور دو روندو ديال فيراي عنده واحد لافيشاج ديالو خاص به في الروندو. ملي كيدير الروندو تيخرج لك واحد الفناتر كتخدم بها ملي تبغي دير الروندو ديالك. اليوم غادي نشوفوها واحد حاجة بحاجة، مي غادي نخلي شي حوايج ما غاديش نهضر عليهم اليوم. نتمنى تكون تعجبكم هاد لا فيديو وما نطولش عليكم، تبعوا معايا. الوغ عندي واحد لاسين اللي هي سامبل. هاد لاسين فيها واحد المعوذة مع واحد شويه ديال الزيت، واحد الزيف، وهنايا كاين واحد التبصير. هنا كاين واحد لاسيت ولكن ما كتبانش حيت ندير ليها واحد التكستور، واحد الماتيريو ديال الدجاج. هاد البروجي دابا غادي نحاولوا حنا نخدموا عليه الفريم بافر. باش نشرح لكم شنو كاينين دي لوميير، كاين واحد الدوم لايت، كاين هنايا واحد الكاميرا محطوطه هنايا. و الوغ باش ندير هاد لو روندو هنايا عندي في هاد لابارتي هادي، عندي هنا عندي هنايا يعني ما بدلت والو في لي بارامتر تاع الفيراي، كلشي باقي في بلاصتو. حاجه اللي عندي هو زدت عندي دي باس غرافيكي باش نعرفوا في الفريم بافر كيفاش كيخدموا لي، يعني فين تنقدروا نشوفوهم. هنايا في لابارتي فيراي ملي تبغي تخدم بالفريم بافر نورمالمون خصك تكوشيها هنا، يعني كتكوشي enable bolt in frame buffer. يعني ملي غادي دير روندو، ملي كنديرو ان روندو بلا فريم بافر يخرج لنا لا فونيتر نورمال تاع الماكس اللي هي هادي. وإلا درنا الوغ غنحبس هذا. الوغ وإلا خدمت الفريم بافر غادي يعطيني لو روندو ديالي هنا في هاد لاسين. الوغ هنا هذا هو الفريم بافر. هاد لا فونيتر اللي خرجت عندي هنا هي الفريم بافر. الوغ غادي نحاول اروجي شي شويه لا طاي ديال لو روندو باسكو جاني شويه متيغي. الوغ باش ناجوستي غادي نجي لهنا ندير ان تريك كوم سا. فوالا. الوغ هنا غادي نلونسيو الروندو باش نشوفوا هاد الفريم بافر اشنا هما الحوايج اللي فيه. الوغ غادي نلونسي الروندو. الروندو سي ان روندو بروغريسيف، سا فدير غادي يبقاو تيكالكولي. هنا في هاد الفريم بافر شنو عندي هنا؟ عندي يعني لا كاليتي تاع لو روندو، يعني هنا لا طاي ديال لا فونيتر هنا باردون، وهنا شحال فيها العبارات في لا هوتور ولا لارجور. هنا بالنسبه لهاد لابارتي هنا فين تنشوفوا كاع لي باس غرافيك اللي حنا خدامين بهم، يعني هذوك لي باس غرافيك. ومن بعد نقدروا نديروا واحد توتوريال تيدوي على لي باس غرافيك كيفاش نقدروا انا نحطوهم وكيفاش نبارامتريوهم. الوغ هنا عندي الار جي بي كولور اللي هو اول يعني لو اللي فيه كاع لي، يعني مجموعين فيه كاع لي يعني مجموعين فيه كاع لي باس، يعني محطوطين فيه هنا. ملي كنمشيو الالفا، يعني الفا غيتبين لي بحال غدير لي ان ديتور، يعني ملي غنبغي نحطها في ان لوجيسيال تاع تاع الكومبوزيتين نقدر ندير الالفا ونحيد الباك جراوند. هاد الكحل هذا اللي كاين نحيدو نعوضو بشي حاجه. عندنا هنايا الملتي مات ما بارامتريتهاش. الوغ ديفوز، ديرت ماب، جلوبال اليمينيشن، ريفليكشن، ريفراكشن. هنا ريفراكشن هو يعني لا ترونسبارونس اللي كاين عندي في الدجاج. هنا سامبل ريت، هاد سامبل ريت كيشرح لينا يعني الغوندو كيفاش غادي. باغ اكزومبل لي بارتي اللي هما بلو راه سالاهم، لي بارتي اللي هما فيغ راه اونتر يعني سون اونتران دو كالكولي، ولي بارتي اللي هما روج مازال ما كالكولاهمش. الوغ هنايا كيفهمني كندير هاد الباس هذا باش كنعرف راسي يعني شحال باقي عندي ديال لي غران في لاسين، واش باقي واش ولاش كلها خاصها تولي كامله بلو كولور. هذيك الساعه راه سالا لو روندو. الوغ هنا سبيكولار لا ميم شوز، سي لي ريفلي اللي تيكونوا سيغ لي زيليمون. ابخي زيدابت هو اللي كيعطيني يعني باش كنديروا لا بروفوندور ديال تاع لاسين. كنقدروا نديروها باش كنديروا داك الفوكس، يعني تيكون الفلو اللور ولا القدام ولي انفيرونمون تكون نيت. الو غادي نجيو هنايا الريزولت سي لا ريزولتا فينال. الو غادي نمشيو نرجعوا للار جي بي كولورز. الو هنا عندي
هنا تتعطيني ديريكتومون افيت ريزولت، ولا كنرجع للباس كنسويتشي ما بين الباس وما بين الريزولتا فينال باش نشوف لا ديفيرونس. الوغ نخليوها في افيكت ريزولت. هذا الار جي بي يعني عندك هنا الار، الا كديزاكتيفي هنا تخلي له روج هو اللي كاين، نزيد عليه ميلونجي معاه الجرين يعني انا الاخضر والاحمر، ونزيدو معاه البلو، ولا نحيدو لو روج نحيدو هذا. الوغ هنا تقدر هانو كتلعب بهم. هذا كيف شفنا قبيله هو الالفا، الفا تقدر تجي ليه من هنا اوسي. هنا ليمينونس كيدير لك يعني البلون البلون نوار بلون يعني نيفو غري كيعطيك النوار لو بلون. الوغ هنا الا بغيتي تونجستري الوغ سيف كتقدر تونجستري هاد لو روندو اللي عندك هنايا، تقدر تعطي اي يعني بغيتي شي اي اكستنسيون يعني واش جي بيج ولا اكزار ولا اللي بغيتي. ابخي هنا مثلا الا بغيتي دير ان كوبي سيف تو سيبارات تو فايل، الا بغيتي تفرق لي فايلز صافي جا يعطيك لي زيليمون. يعني هنا باش يمكن لك ان دير هاد القضيه خاصك سوا تخدم باغ اكزومبل بالاوبن اكزار، اوبن اكزار اوتوماتيكمون غيفرق لك لي باس، سوا تخدم باغ اكزومبل ب فيراي ايميج. هاد فيراي ايميج خاصك ان بلوجين اللي هو اللي يفرق لك لي باس جرافيك، صافي جا يحط لك كل ايماج بوحدها. سينو الاحسن يعني واللي كيخدم في نيوك راه كيخدموا بزاف في ايميج. انا تنخدم بزاف الاوبن اكزار باسكو سي بلو سامبل وكتعطيني لي باس جرافيك سون بوزوان بلوجين لا والو. الوغ هنا هذا بالنسبه للانغوجيسترومون. هنا باغ اكزومبل باش تجيب اون ايماج 3 اللي درتي لها ديجا الغوندو تقدر تجيبها من هنا سي دي فيري ايماج، ولا تقدر هنا باغ اكزومبل الا كانت عندك اوبن اكزار ولا شي حاجه بغيتي تحلها تشوفها في فروم بافر. ابخي هنا هنا تتسجل اون نوت يعني لي زانفورماسيون على هذا كيتشوف لك في بلوك نوت في الميموار. هنا باغ اكزومبل الا بغيتي يعني هنا نمسح هاد ليماج اللي عندي هنا جابي سي تيقول لك واش بغيتي تمسحها كتوريك صافي تيمسح لك هذيك ليماج اللي كانت عندك هنايا. الوغ نعاودو نلونسيو لو روندو. هنا باغ اكزومبل فهاد لا بارتي هادي تعطيك باش يعني انا كيدوبليكي لك يعني كيولي بحال اللي عندك جوج تاع لي زيماج. الا بغيتي مثلا هادي تتسالي الروندو تكمل كنورك على هادي كيدوبليكي ليا لو روندو كنحطو دو كوتي ونعاود لونسي واحد اخر باش يوليو عندك. الا بغيتي دير بليزيور زيماج وكتشوف لا ديفيرونس ملي كتبدل شاك اوبجي، ولكن كاين محسن كاينه واحد ليستوريك غادي نشوفوها ابخي. عندك لا بارتي هنايا يعني البلاصه فين مشيت يعني غادي نحبس هنا نعاود لونسي روندي البلاصه اللي نحط فيها لا سوري هنا فين غيروندي حسن. يعني لو وركتي على هادي البلاصه فين مشيت بالسوري غادي يرونديها احسن. الا غيجيت لهنا غيبقى كيكالكولي غير البلاصه اللي فيها الكيرسور. الا رحتو هنا غادي يكالكولي هنا. الوغ هنا راه ديجا افونسا في جهه الراس ديال سميتو، ولكن لو غيست ما داش فيه غيبقى بشويه بشويه وكيبقى اون فوا يسالي هنايا انا البلاصه اللي فيها عاد يمشي لي زوطر. باغ نقدر نجي لهاد لابارتي هادي غادي نحط يدي هنايا غادي يبدا يكالكولي في هاد البلاصه هادي. الو اوتوماتيكمون بدا يكالكولي في البلاصه اللي انت كتحط فيها الكارسور ديال لا سوري. الو ديزاكتيفي هنايا نحبس هاد لو روندو. تقدر مثلا بهادي هاد لابارتي هادي تدير غير واحد البلاصه اللي بغيتي ترونديها ما بغيتيش تروندي كلشي. باغ اكزومبل نجي ناخذ هنا ونقول ليه روندي لي غير هاد البوار هادي اللي هنايا دير روندي. الو هو غادي يروندي غير البوار ولكن الشيء الاخر ما غيديهش فيه. هادي كنديرو يعني كدير ريجين راندر يعني كيدير واحد لا ريجيون هي اللي واحد البلاصه هي اللي كيروندريها ماشي الاخر ما كيرونديهش. هادي ملي كتكون خدام وعندك انسان كبيره وداكشي بغيتي تشوف غير واحد البلاصه ولا واحد الماتيريو واش خدام لك مزيان ولا شي حاجه كتقدر دير هاد لا ميثود هادي باش دير غير بلاصه وحده بلا ما يروندي لك كلشي باش تشوف غير هنا. هذا هو اليوتيليتي ديالها واللي تري امبورطونط في لي روندي. الوغ نحبس هنايا. الوغ هادو اون فالي ليسي غادي نجي اوتوماتيكمون غادي نحبس نحيد ريجين ونديرو روندي جلوبال. الوغ هنايا ملي غادي نديرو روندي جلوبال نجيو هنا لتحت. الوغ فهاد لابارتي اللي عندي هنا لتحت ها هي. الوغ هنا عندي باغ اكزومبل ملي نورك على هادي غتخرج ليا واحد لا فينيتر. هاد لا فينيتر اللي عندي هنا راه هما هاد لا سويت اللي كاين هنا. باغ اكزومبل شتو هنا ليكسبوزور
نورك هنايا باغ اكزومبل نورك هنا تعطيني مثلا الوايت بالانس، نحيد هذا نورك هنا تعطيني الهي ساتوراسيون، نورك هنا لاحظتوا هادو كيتكوشاو ملي كنكوشي هادو. الوغ حنايا ما غاديش نشوفوهم من هنايا، غادي نشوفوهم ديريكتومون هنا. الوغ هنا ليكسبوزور يعني الى اكتيفيتو هو غادي يعطيني يعني غنزيد في يعني في لوكسبوزور ديال لا سين. الوغ حنا غنخليوها هنا. الى جينا الكونتراست نقدر نكونتراستي فوالا كومسا، يعني نبوجوي سور الكونتراست. نجيو لهنايا الوايت بالانس، نقدروا نمشيو للكولور فخواد، نقدروا نطلعوا لي فوالا نطلعوا لي كولور فخواد، نمشيو لي كولور شاد. فوالا اون بي جوي سور سا. نحيدو هنا راه فيت كنحيد باغ اكزومبل هنايا غادي نحيد لي كولور شاد ولا غادي نحيد لي كولور فخواد، ماشي زعما بالضروره مشيت لهنا راه كتولي عندي سين كولور فخواد. هنا كان اونليف هذيك لا كولور باغ اكزومبل جيت لهنا ولا جيت لهنا. الوغ كنجي للساتوراسيون راه معروفه اللي كديروا فوتوشوب وداكشي، يعني هادشي تكونوا تعرفوه. سي دي بارامتر جيري لي ايطالوني ليماج ديالك وتعاود تخدم عليها. بالانس كولور بالانس نقدروا نديرو هكا، نخدموا على الشادو. نجيو ليفل باغ اكزومبل ليفل تا هو نلعبو على نيفو دو بلون و نيفو دو نوار. فوالا نمشي بحال هكا. ابخي مثلا بغيت نحبس، مثلا بغيت نحيد شي حاجه ما عجبتنيش باغ اكزومبل نجي لهنا نقدر ندير ريزيت. نقدر مثلا في اي بلاصه بغيت نحيدها كنورك على هادي ونديرو ريزيت. نجي باغ اكزومبل عاوتاني عندي الكورف هنايا كيف اللي كاين في فوتوشوب لا كورب، وراك هنايا نقدر نوجهو شي هكا. on peut ajuster comme on veut. après هنايا ايماج باكغراوند، لو بغيتي تزيد شي ايماج الباكغراوند شي بارامتراج ديال هذا باغ اكزومبل هنايا نجي باغ اكزومبل هنا ندير جلوبال ندير سيف، ومثلا نسجل انا هاد الشيء هذا، هاد الخدمه اللي درتها مثلا نسجلها. نشوفوها نسجلوها هنا في داونلود باغ اكزومبل، نديرو مثلا هنايا تيست، نسجل السيف. ابخي نقدر نجي ندير ريزيت هنا، ندير كلشي ريزيت. هذا نجيو لهنا نديرو لود من هنا وناخدو هادي نديرو لها اوكي، اوتوماتيكمون غادي يرجع ليا كاع لي زيليمون اللي درنا. الوغ هنايا هنا تنشوفو بان زدنا الباكغراوند. باش نزيدو الباكغراوند هنا باش نزيدو يعني ليماج اللي سجلناها هنا. هاد لي زوبجي الاخرانيين انا بيرسونيلمون جو لوتيليز جامي، يعني سا سي بور موا ما تنخدمش بهم، جو سي با لوتيليتي ديالهم. الوغ اللي كيهمنا بزاف هو اننا نخدموا لي طالوناج تاع هاد لا سين بهاد لا فاصون هادي. الوغ هنا هذا مزيان، هذا الوغ هنا مزيان. ابخي غادي نقدروا نجيو لهنايا. الوغ نجيو ليستوريك. الوغ ليستوريك كيسهل عليا المأموريه انني نقدر نسجل واحد لا بارتي، يعني ندير لا ديفيرونس. باغ اكزومبل اول حاجه غادي ناخذ باغ اكزومبل هنايا غادي نديرو هاد ليماج اللي عندي هنا ديجا اكتيف، غنقول مسجله ليا في البروجي اوكي. الوغ هنا ملي غادي نديرو انغيستري، غادي انغيستري ليا هاد الخدمه اللي درت هنا. باغ اكزومبل بغيت نبدل التيسو، هذا التيسو اللي عندي هنا. ابخي اون فاي سي نحيدو هاد الريزيت هنا، ريزيت هنا. الوغ بغينا نحيدو هاد التيسو اللي عندي هنا. هاد التيسو بغيت نبدلو. الوغ واحد هادي سان بتي بونيس كيف عودتكم في كل اكزرسيس كنحاول مره لوحدي يزيدي دي بتي بونيس اونتر طون. الوغ لا غادي نجي لهنا غادي ناخدو هاد لو سيت هذا فيري ماتيريال، يعني هاد لو سيت هذا فيري ماتيريال بوين 2.
هذا في كاع لي ماتيريو سون غراتوي. الا بغيتي تخدم بشي تيكستور بدي تيكستور، الوغ باغ اكزومبل ناخذ شي واحد نابورت. on va essayer de prendre un اللي يكون في شي كولور اونيك، شي واحد سامبل. الوغ هنا هادشي كلهم سي دي باغ اكزومبل ناخدو هذا اوتوماتيكمون كتكليكي عليه تيليشارجي، تجي تحلو في البلاصه فين تيليشارجيتيه، تحل تكستري لو فيشي ها هو ديب. ابخي تعطيك هادي غادي تمشي يعني غتمشي للفيري، تمشي لي ماتيريو، تمشي لهنايا اوبن ماتيريال ليبراري، نمشيو للداونلود، نمشيو لهذا وناخدو هذاك اللي تيليشارجي هنا اوتوماتيكمون يعطيه لينا نحطو هنا. ابخي هذا غناخدو غنجليسيه فوق من هذاك لو تيسو اللي عندي هنايا. et après je vais lancer un rendu. alors là عطيني لو روندو ديال هذاك لو تيسو. غادي نونجستريو، يعني ملي كنخليو يدير روندو اون فوا يسالي الروندو ولا افونسي فيه الماكسيموم نقدر نونجستريو حتى هو. غيعطيني هنا دو روندو، الا وركت على هذا هو، الا وركت على هذا، الا مثلا باقي كيدير روندي باقي ما نقدرش نمشي للاخر. الوغ كندير هنا ا اي بي، باغ اكزومبل هذا نقول ليه يكون هو ا وهذا نقول ليه يكون هو بي. الوغ هنا كنقدر نشوف ما بين الاول والثاني لا ديفيرونس، باسكو بارفوا تكون خدام في ان بروجي تدير الروندي الاولاني تتبدل شي حاجه، تتبغي تعرف واش كيفاش كتيفولوي ديك الخدمه، كتحط قدامك الروندو الاولاني تبقى تكومباري وكتشوف ليفوليسيون لا بروغريسيون تاع البروجي ديالك. هنا بالنسبه هذا الهيستوريك سي امبورطون، هذا الهيستوريك تخدم بها بزاف. هنا مثلا عندك فواحد البلاصه هنا هذا الفلاش اللي عندي هنا في القنت، كتهبط كتلقى هنايا الفيرايل فيرسيون ماشان هاد الهضره هذه اللي كاينه هنا لتحت. لو بليز امبورطون فيها هو انك تورك على هذه مثلا، هذه تعطيني على بادون هنا كيعطيني كاع لي زانفورماسيون على الغوندو ديالي، لا ماشين شحال فيها، لا طاي سميتو السميه ديال الكاميرا، شحال عندك من في لا غام، شحال عندك كاع المازانفورماسيون على البيسي ديالك كديروا لك كتحطهم هنايا. ابخي كاينه عندك هادي هنا تتشوف كاع لي ميساج اللي عندك دي زيرور في الخدمه وداكشي كتشوف لك في الكالكول. ابخي هنا كتبدل تيبو الا بغيتي تبدل الفون ديال هاد لي زانفورماسيون اللي كيخرجوا لك، يعني تبغي تبدل لا تيبو ولا تزيد في لا طاي د لا تيبو. ابخي شنو كاين عاوتاني، كاين باغ اكزومبل هنا هذا. الوغ نقلب على ماشي هذا نورمالمون، هنا خصو يعطيني واحد الوغ هنا نشوفو هذا سي ان افي بحال اللي كيكونوا فوتوشوب الهالو، كتزيد بحال هاد لي زيفي هادو على الغوندو ديالك. المهم سا سي با بور موا سي با امبورطون، باسكو هادشي كامل كنقدروا نديروه في فوتوشوب ولا في افتر افكت دي لوجيسيال ديال الكومبوزيتين، on n'est pas obligé de les faire ici. Alors ça reste des trucs très basiques. Alors on préfère passer par يعني on passe par le logiciel de compositing. Ce que j'essaie de voir, voilà هاد لا بارتي هادي اللي كنت نقلب عليها باردون، لا مكاش كطلع قبيله. هاد لا بارتي هادي اللي امبورطونط ملي تكون خدام في ان بروجي، كتشوف اش من فريم اش من بريميتيف، غير هي راه كتخرج لك في الروندو فينال، يعني سينو غادي تولي مقطعه في الروندو. الوغ دو بريفيرونس تاكتيفيها ملي تكون تدير لي زيساي، كيفاش كنت دير روندو فينال غير حيدها. انا كنجيبوها من هنايا. هذا اللي كاين بالنسبه للفريم بافر. نتمنى تكونوا استفدتوا شويه. الا عندكم دي كيستيون يمكن لكم تطرحوهم، الا بغيتوا عندكم دي سوجيستيون ديال دي توتوريال شي حاجه اللي ما فاهمينش لا بغيتوا تعرفوا عليها
بروبوزيو عليا، انا غادي نحاول من دو مون كوتي انني نكري دي فيديو اللي يشرحوا هذوك لي بروبليم اللي طايحين فيهم نتوما. وحاجه الاخرى، ما تنسوش انكم تشتركوا في القناه ديال يوتيوب ديجيتال ارت ليفل باش تدعمونا. شكرا، السلام عليكم.